في تحت سوريا سوريا تانية. للأسف الدول المتقدمة واللي عم تتقدم تحت بلادهم بيساووا بلد تاني مشان شعبهم، مشان يقووا شعبهم إذا صار شي، مشان يحافظوا على شعبهم. بس هيدا اللي ما بتسمى كان مساوي تحت سوريا سوريا تانية لأجل تعذيبهم وقتلهم والإجرام اللي عم بصير كان تحت أراضي سوريا اللي هي المعتقلات. العقل ما بتخيل، فعلا نحن ما عم نتخيل لهيدا الدرجة إنه كان في تعذيب. نحن بنعرف في تعذيب، بنعرف في ضرب وشتائم وإلى آخره، بس يصل لمرحلة يتلذذوا ويصل لمرحلة يهينوا النساء ويغتصبوا النساء وينجبوا أطفال داخل السجون والأطفال يكبروا بهالمعتقلات. والكل شاف تقريبا شو هالمعتقلات وقديشها قذرة. بكل دول العالم ما بتوقع انه يكون في هيك، حتى في الدول الرجعية، حتى في الدول الدكتاتورية، حتى في الدول اللي يعني فيها مشاكل وفيها إرهاب وفيها حرب، إنه لهالمدى يكون في تعذيب وقتل وضرب واغتصاب وأشياء ما بتصور العقل. ولسه رح يطلع مقابر، أنا بتوقع، لا متوقع 100%. هيدا لسه أول كم يوم، ما خفي أعظم لسه، لسه شو في لقدام ما بعرف.